اسماء في هذه القائمة شبل المضمرين مع سيلين ومع الشعار أو هجن الشحانية مرشح لانتزاع الرمز الخنجر الذهبي بالإجماع. جميع المحللين رشحوا سيلين لانتزاع هذا الرمز. طبيعة ركضه مبارك؟ طبيعة ركضه يقوم في المراكز المتقدمة ونهايته قوية، وسيلين شفنا له اشتراكات الموسم هذا اشتراكات قوية، وتيمة كان من أفضل الأتيام في السباقات التمهيدية اللي هو سيلين. طيب أخطر اسم على سيلين أبو نواف؟ أخطر اسم على سيلين يمكن اللي هو عند الشحاني الاخر مشهور اللي هو الواعي عند محمد بن خالد عطيه. نعم اذا الواعي وبرزان عند العاصف. انا ابي اسم واحد العاصف عند سعاده الشيخ عزيز بن حمد بن خالد السنه هذه في التمهيديات ما قد انسبق. نعم. اللي هو العاصف. طيب من اخطر الاسماء على سيلين؟ العاصف. نعم. واخطر الاسماء على سيلين الواعي. نعم. اذا العاصف هو الاخطر على سيلين من ناحيه توقعات مبارك بن ترحيب، ولكن الواعي ايضا لهجن الشحانيه ومن توقعات ابو نواف هو الاخطر على سيلين. خلونا ننتقل الى اشواط الانتاج والى شوط الجذاع البكار. 13 اسم في هذه القائمة، أيضا المرشحة بالإجماع الصغيرة هجن الشحانية، سالم بن فاران المري الذهبي، مع الصغيرة مرشح لانتزاع الشلفة الذهبية. نعم. أبو نواف توافق ما شاء الله عليكم. ذكر هذه في الترشيحات. أبو محمد ذكر هذه أجمع عليها، هذه أخت الجزيرة من أموب أجمع عليها خليفة المعجزة، وطبعا اللي هي الصغيرة ما شاء الله. نعم. يعول عليها أنها تكون بنفس الأداء وتظهر من هذا الاسم، ورايح تكون تواجدها مثل ما تواجدت الجزيرة في الميادين وخلدت اسمها. يعول عليها، والبكرة هذه جوية جدا جدا جدا. وش انجازاتها؟ انا الاسم هذا يعني ما اذكر انه مر علي. سلالتها تشفع، هذه اخت الجزيرة من الام والاب ما شاء الله تبارك الرحمن. وفي السنة هذه ما انسبقت. لا العام شاركت بس ما شاركت في التمهيديات وفي الاشواط المتاخره. طيب واللي قبل العام وهي حقه الظاهر جاي ثاني على رمزك ما كنا نعرفها اسمها. السنه اول مره نشوف اسمها. انا اقول الاسم هذا اول مره يمر علي وهي سن جذاع هجن الشحانيه. طيب هي اخت الجزيره من الاب والام. نعم. يوقف الكلام اتوقع. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك لهم فيها. طيب اخطر الاسماء على الصغيره، مع ان اتوقع ما في اسم راح يكون خطير عليها. والله احنا نتوقع انه ما في خطير، لكن عندك نفرة عند محمد خالد قوي بعد. اللي هي نفرة. نعم. نفرة محمد بن خالد. انجازاتها مبارك؟ نفرة وصيفة الرمز العام الماضي، والسنة هذه نشوفها وصيفة المراكز الأولى. وصيفة الرمز العام الماضي. وعندك حال الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود. داخل 3 اسامي، ونتوقع انه يكون خطير بعد على اسمه. حرية، انهيار، الوكرة. حربة، انهيار، انهار والوكرة وحربة. حرب. لا الغزيل ما هي عند الغزيل. لا عند الشيخ، عند سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني. فلهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. شوط القعدان الإنتاج وقائمة بأسماء الهجن. عشرة أسماء في هذه القائمة. منصف، الواعي، منصف. بدينا نعلق مثل سعد بن متلع الله يذكره بالخير أبو محمد. إذن 3 ترشيحات مع الواعي، 3 ترشيحات مع منصف. الواعي مع هجن الشحانية ومع شبل المضمرين جابر بن سالم بن فاران المري، ومنصف مع هجن الشحانية أيضا ومع جابر بن سالم بن فاران المري. إذن الاسمين مع جابر بن سالم بن فاران المري، الواعي ومنصف.
الواعي في رصيده رمز العام الماضي في سن اللقاية مع هجن الشيحانية، ومنصف شفنا له السنة اشتراك في التمهيدي الخامس، اشتراكه كان قوي ونهايته قوية وحصل على المركز الأول. وكهرمان مع هجن الشيحانية محمد بن خالد العطية في رصيده رمز، وكذلك يبرق وتين ومبدي، يعني أقوى القعدان في الإنتاج عند أبو خالد كلها لها إنجازات ومأخذات سيارات ووصيفة رموز، وفي رصيدها رموز اللي هي هذه الأربع أسامي اللي محمد بن خالد العطية. كهرمان ويبرق ووتين. نعم. وبيكونون وتين أو وتين ومبدي. أي نعم. فمحمد بن خالد العطية خطير على هذا الشوط. خطير. طيب إذا هو خطير، الترشيحات ذهبت مع جابر. احنا على آخر مشاركة في التمهيدي الخامس شفنا منصف أنهى نهاية قوية وكان توقيته قوي، نفس تيم الشوط الأول اللي هو كان سابق فيه التمهيد اللي قبله اللي سابق فيه ذوق. هذه الميهولة على الشاشة. هذه الميهولة والمرشحة الأبرز في مسار هذا الشوط مجرد ترشيح واحد من صالح الدعبة على كلثم، وكذلك كلثم تستحق الترشيح. صحيح. وهذا هو شعار هجن الشقب. آخر منافسة في أشواط الرموز في العام الماضي كانت كلثم حاصلة على الرمز، فهي ترشح وسابقة في التمهيدي الخامس، يعني كل العوامل مع كلثم. ميهولة شفنا العام الماضي كله وصيفة الرموز، لكن السنة هذه شفنا الميهولة ظاهرة مستواها اللي حنا كنا مغاير. نعم مغاير، متوقعين من هذا المستوى. طيب. في الموسم هذا الواعي ومنصف مع جابر بن سالم بن فاران المري ومع هجن الشحانية، ولكن من نتوقع من الأسماء الأخرى ينافس الواعي ومنصف أبو نواف؟ نعم، وتين وكهرمان عند محمد بن خالد العطية. وتين وكهرمان هم الأخطر. نعم، على الواعي ومنصف. وين راح يكون مسار هذا الشوط؟ اعتقد انها دائما الاشواط اللي مثل هذه ما تبين الا يمكن دخولنا ال 500 متر الاخيره، وشعار محمد بن خالد هذا الصباح مؤشر ايجابي، وهذا الشوط بالذات عند 4 جعادين يمكن مستوياتهم متقاربه، وجدير انها تنتزع الرمز. بيكون للتواجد جدير انها تنتزع. نعم. الرمز فيه جياش والريان. صحيح. عند سعادة الشيخ فهد بن سعود. نعم. جياش والريان ايضا ما وضعهن الشيخ فهد بن سعود في هذا الشوط وبن سفران الا عندهم ثقه انهن يكونهن تواجد، لكن طبعا الجعادين اللي شاهدناهم طوال الموسم عند هجن الشحاني والاعوام السابقه والرصيد التراكمي اللي عندهن ايضا يصعب من هذه المهمه، وهو طبعا التنافس حق مشروع للجميع، لكن يبقى المرشح الابرز هجن الشحاني. نعم. نبشر وين موقعه من الإعراب لهجن المرخية مبارك بن ترحيب؟ والله نبشر ما شفناه السنة هذه يعني عشان نحكم عليه، يمكن كان عنده وعكة صحية أو شيء، لكن أتوقع أن هجن سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد. نعم. أن جياش يكون في المقدمة وهقيم من الريان أنه ينتزع الرمز. عموما ننتقل إلى أرضية الميدان نتابع هذه الانطلاقة، وبهذه الأسماء سوف يكون هناك للتحدي والمنافسة نصيب أكبر. ننتقل. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه وعليه سبحانه وتعالى
نتوكل ونستعين. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نحييكم ضمن فعاليات مهرجان المؤسس في هذا اليوم 5 من ديسمبر من عام 2019، يوم الجذاع، يوم القوة والإمتاع، أشواط الذهب والرموز الذهبية، حيث نحن على موعد مع إقامة 6 أشواط ذهبية، 3 منها شلفة ذهبية و3 أخرى للخنجر الذهبي لفئة القعدان في مهرجان المؤسس. لا شك أن الجميع فائزا وسعيدا في مهرجان المؤسس في ظل الدعم الكبير واللامحدود من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه، ودعمه لهذه الرياضة العربية الأصيلة العريقة. ومن المعلوم أن مهرجان المؤسس بداية المهرجانات والسباقات الكبرى في الشحانية، ونجاحه المتميز يعطي مؤشرا جيدا لما ستكون عليه باقي السباقات، لا سيما أننا لا نبحث عن مجرد النجاح، ولكن هدفنا التميز في ظل الدعم والمساندة التي نجدها من صاحب السمو أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. ونتقدم بالتهاني لجميع الفائزين بالرموز في جميع أيام المهرجان الماضية، وأهني أنفسنا جميعا وجميع أعضاء لجنة السباق، لجنة سباقات الهجن هنا في الشحانية، وكل من ساهم في هذا النجاح الكبير الذي حققوه في تنظيم ما مضى من أيام هذا المهرجان. هذا هو شوط الشلفة يستعد للانطلاقة مشاهدينا الأعزاء، وسط حضور جماهيري كبير وغفير ومثير. نتمنى التوفيق للجميع. أسماء عملاقة حاضرة في شوط الشلفة الذهبية الميهولة: الديحة، نوايا، شقرة، الفائزة، سما، فتنة، صبية، مذعورة، قرار، حربة، الطيارة، تقدير، العفريتة، رشيدة، كلثم وخزامة، هجن الشقب، هجن الشحانية، هجن المرقاب، هجن المرخية. نتمنى التوفيق لكل هذه المؤسسات، كما نتمنى التوفيق الليلة لمنتخبنا الوطني أمام نظيره السعودي في المباراة الحاسمة والمصيرية في منتصف نهائي خليجي 24 التي تحتضنها الدوحة هذه الأيام. مباراة منتخبنا الوطني أمام نظيره السعودي اليوم الخميس، في هذا تذكير للجماهير في تمام الساعة 8 في استاد الجنوب في الوكرة. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول، هذا الشوط الرئيسي، شوط الشلفة الذهبية. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. أذكر إخواني محبين العنابي، جماهيرنا الوفية، وعدنا الليلة في استاد الجنوب المونديالي. اليوم يا جماهير العنابي المباراة الساعة 8 والبوابات تفتح في تمام الساعة 5 مساء، فنتمنى الحضور المبكر والاستمتاع بالفعاليات المصاحبة، وكل التوفيق للفريقين والفوز. عنابي بإذن الله، المعز علي، أكرم عفيف، باقي إخواني في المنتخب القطري، نتمنى لكم التوفيق. مشاهدينا الأعزاء، شوط الشلفة الذهبية لمن من هذه المؤسسات الحاضرة؟ هل لهجن الشقب أو شحاني أو لهجن المرقاب أو المرخية؟ مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول وتسيطر عليه جرة الشوط العفريتة، كما توقع المحللين، كما توقع الخبراء، كما توقع دهاة التحليل. هذه العفريتة على المركز الأول على صدارة الشوط. هذا هو ديدن العفريتة، لا تجارى ولا تضاهى في مثل هذه الانطلاقات. المركز الثاني الديحة يا الهادي في وضع غير هادي، الديحة لهجن الشقب
على المركز الثاني. الدور دور المركز الثالث. نوايا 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 على المركز الثالث لهجن الشقب، تتقدم تتحرك يضمرها الهادي، بينما العفريتة يتابعها المضمر الذهبي سالم بن فاران. ننتقل إلى المركز الرابع. مذعورة تتقدم، مذعورة تتحرك من هجن المرقاب. سعود بالوحوش الوهيبي يدفع بمذعورة، بينما المركز الخامس وصلت فتنة لهجن المرقاب أيضا مع سعود بالوحوش الوهيبي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء ايها الحفل الكريم. ما هي بس المذعوره، الجميع مذعور من هذا الشوط، هذا الشوط الذي نحبس فيه الانفاس، نحبس فيه الانفاس. شوط الشلفه الذهبيه. يا هي شلفه، يا هي شلفه ننتظرها لقوه الاسماء الحاضره المتواجده، الاسماء التاريخيه وما زالت في ريعان الشباب. لمن شلفه مهرجان المؤسس في سن الجذاع، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. مذعوره والعفريته، المرقاب والشحانيه بالوحوش والذهبي في معركه، الماهر والذهبي والهادي، والهادي في معركه على الشلفه، على اختطاف وانتزاع الشلفه في هذا المساء. انطلقت مذعوره، تحركت مذعوره وانتقلت الى المركز الاول. مذعوره لهجن المرقاب. سعود بن علي المحاربي بالوحوش يقود المسيرة في هذه اللحظات، يسيطر على الشلفة، يمهد الطريق لانتزاع الشلفة بأسمائه المتواجدة. العفريتة أيضا تمهد الطريق لهجن الشحانية، بينما المركز الثالث الديحة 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 لهجن الشقب. سعيد بن عبد الهادي الشهواني اللي غير هادي في ظل تواجد الميهولة وكلثم ورشيدة التي يراهن عليها أغلب المحللين، أغلب الجماهير. المركز الرابع وصلت وانطلقت تقدير أبرز مرشحات الشحانية مع المركز الرابع. تقدير مع المركز الرابع لهجن الشحانية للأدعم العريق، للأدعم المثير. هذه على المركز الرابع، يتابعها في التضمير الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس تنطلق فيه كلثم، وصلت كلثم لهجن الشقب مع المضمر الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. تنتصف المسافة الآن مشاهدينا الأعزاء 6 كيلومترات، تنقضي 3 منها الأولى ويتبقى 3 كيلومترات حاسمات ثقيلات على المشاركين. الله يا سلام يا سلام يا سلام. أرى أسماء تقترب من دائرة النداء وتقترب من دائرة الإذاعة. أبرز الأسماء القادمات صبية تتقدم، وأيضا تتقدم شقرة، والميهولة تقترب، وكذلك تقترب الطيارة لهجن الشحانية من دائرة النداء. العودة إلى مقدمة الشوط، الأسماء المرشحة بدأت تقترب من دائرة النداء والإذاعة. عودتنا إلى العفريتة مع المركز الأول. من جرت الشوط جرت الشوط المسمى. هذه عفريتة، هذا هو شوط الشلفة. عفريتة ومذعورة، عفريتة ومذعورة. تمهيد الطريق أمام المنافسات القادمة. الكيلوين، يا هي كيلوين يا مضمرين، الله يعين المضمرين. المركز الثالث وصلت وانطلقت تقدير أبرز مرشحات الشحانية مع المركز الثالث، وتصل هجن الشقب. يا سلام، يصل الهادي بكلثم مع المركز الرابع. تصل الميهولة لهجن الشقب أبرز المرشحات مع المركز الخامس، وتصل رشيد أيضا بمعية الميهولة مع المركز السادس. عودتنا إلى مقدمة الشوط. ياهو شوط، تماسكي أيتها الشلفة الذهبية في هذا المساء. لمن من هؤلاء المضمرين، لمن من هؤلاء العمالقة. شوط الشلفة. العفريتة ما قصرت العفريت، ما قصرت العفريتة بقيادة هذا الشوط، بهذا الضغط الذي تتحمله العفريتة. ضغط الشلفة الذهبية. يا الذهبي يا الشلفة، يا الذهبي يا الذهبي. سالم بن فاران. الله يا سلام. مذعورة، تصل الميهولة في وقت مبكر، تصل الميهولة وتصل أيضا معها كلثم والميهولة. هجن الشقب تسيطر على المركزين الثاني والثالث. الميهولة، وصلت الميهولة، تصل الميهولة وتصل رشيدة من الجانب الآخر. يا هي معركة طاحنة على انتزاع الشلفة العفريتة. ولكن هجن الشقب تقتحم
المقدمة، تقتحم صدارة الشلفة، تقضي ثلاثية ذهبية في هذه اللحظات. الميهولة وكلثم ورشيدة. يا الهادي ماذا فعلت يا الهادي؟ ماذا دهاك يا الهادي؟ المضمر الهادي في وضع غير هادي. الميهولة شافت الشلفة، شافت الشلفة، راعية النواميس، راعية الإنجازات. الله يا سلام يا سلام يا سلام، انفراد كلي بالشلفة الذهبية لهجن الشقب المملوكة لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني. الله يا هذا الشوط التاريخي، الكيلومتر الأخير يا أبو هادي يرحب بهجن الشقب بهذه الثلاثية الخطيرة، بهذه الثلاثية النارية. ولكن أرى هجن الشحانية تهاجم مع الطيارة لهجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران. ولكن أعود إلى الميهولة 800 متر أخيرة. الشلفة يبدو بأنها مع الميهولة المركز الثاني تتقدم كلثم والميهولة. والمركز الرابع رشيدة. هجن الشحانية تجددت آمال هجن الشحانية مع الطيارة وصلت الطيارة، طارت الطيارة. ولكن الميهولة مع الشلفة هجن الشقب بالمركزين الأول والثاني. الهادي هذه الميهولة. يا مرحبا بالميهولة، يا مرحبا باللي له القلب مشتاق عقب المقيض وعقب لفح السمايم. رحب بها الجمهور من كل الآفاق. يا مرحبا بأم الجدد والقدايم، جديد هذا الليل مرهي وعملاق، وقديمها طير كبار العمايم. ميهولة اسم له معزة وميثاق، عاد الحقايق بين طايح وقايم. ناموسها للشيخ جوعان ينساق، ناموس يا شيخ له الفوز دايم. تهانينا لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني. الشلفة مع الميهولة، الشلفة والتوقيت يتحطم. تهانينا والناموس لهجن الشقب ولسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني، وللمضمر الهادي سعيد بن هادي الشهواني على الثنائية المسائية. والشلفة لهجن الشقب. تهانينا والناموس. المركز الثاني كلثم لهجن الشقب مع سعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الثالث الطيارة تصل في المركز الثالث لهجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران. المركز الرابع رشيدة لهجن الشقب مع سعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الخامس وصلت سما لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. إذا تهانينا والناموس لهجن الشقب ولمالك هجن الشقب سعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني. يا مرحبا بالميهولة. جماهير الميهولة ترقبوها في هذا المساء نظرا لإنجازاتها، نظرا لرموزها، نظرا لمستواها الكبير، مستواها المعهود. هذه الميهولة رحب بها الجمهور من كل الآفاق. يا مرحبا بأم الجدد والقدايم. ميهولة اسم له معزة وميثاق، عاد الحقايق بين طايح وقايم. ناموسها للشيخ جوعان ينساق، ناموس يا شيخ له الفوز دايم. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني. التوقيت الحدث يسجل مع الميهولة 8 دقائق 49 ثانية 87 جزء من الثانية. تهانينا وسلام يا هجن الشقب، سلام تهانينا لهجن الشقب وللمضمر سعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الثاني كلثم 8 دقائق 50 ثانية 39 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الشقب وللمضمر سعيد بن عبد الهادي الشهواني على انتزاع الشلفة الذهبية في هذا المساء التاريخي. المركز الثالث الطيارة قطعت المسافة في 8 دقائق 51 ثانية 45 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية. التهاني أيضا للمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. شوط مثير، شوط تاريخي يسجل في هذا المساء باسم الميهولة، راعية العادات، راعية الإنجازات، راعية النواميس. وينطلق شوط الخنجر الذهبي المفتوح. وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام في كل مكان،
أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحييكم، أرحب بكل عشاق الأصالة في هذا اليوم الذهبي الخاص بهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة، في أمسية الجذاع، في أمسية الذهب، في أمسية التاريخ، في أمسية الميهولة، أمسية ذهبية سجلها ودونها شعار هجن الشقب الذي كتب السطر الأخير من هذا السيناريو باسمه وبتوقيع الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. تهانينا والناموس لهجن الشقب، وتهنئة خاصة معطرة بالناموس والزعفران لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني، مالك هذه المؤسسة، مالك هذه الامبراطورية الكبيرة التي حققت الذهب اليوم. على بركة الله نبدأ في معركة جديدة ذهبية رئيسية، لها خنجر ذهبي، أيضا شوط لا يقل أهمية. يعني الشوط الماضي هو شوط القعدان الذهبي، الشوط المفتوح. على بركة الله نبدأ مع هذا المسار بعد تقريبا دقيقة و40 ثانية من انطلاقة هذا الشوط. نبدأ في هذا الشوط لنعلن المراكز الخمسة الأولى التي اندفعت في مسيرة الذهب. أبدأ مع المركز الأول مع زاهي على المركز الأول لهجن الشحانية، القيادة مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية على المركز الأول، يليه بالمركز الثاني مرحبا بمبلش، مرحبا بمبلش، وشعار الميهولة القادم بكل قوة في هذا العالم الساحر، في هذا العالم الساحر، شعار هجن الشقب الذي حقق الذهب قبل لحظات. ينطلق مبلش في هذا الشوط باحثا عن رمزا ذهبيا آخر مع هذا الشعار في هذا المساء. يا سلام، يقوده الهادي اللي غير هادي اليوم، غير هادي اليوم، سعيد بن عبد الهادي الشهواني حقق الذهب قبل لحظات بالمركز الأول والثاني. الآن يبحث عن تحقيق رمز آخر من خلال مبلش في هذا الشوط. المركز الثالث، المركز الثالث في غازي لسعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جاسم بن جبر آل ثاني، يقوده متعب بن مخلد العتيبي على المركز الثالث. المركز الرابع شعار الشحانية يتقدم، ينطلق على المركز الرابع منطلقا ومندفعا، وأيضا منطلق في هذا الشوط يبحث عن تحقيق الرمز. هذا هو العاني لهجن الشحانية، القيادة مع من؟ القيادة عند محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الخامس، المركز الخامس، هذا ذوق، هذا المرشح ذوق على المركز الخامس رقم 9. خطير خطير، موقع خطير، والله موقع خطير. احد الاسماء اللي رشح في مساء البارحة من قبل اخوان المحللين، رشحوا هذا الاسم عليه شعار الشحانية، يقوده احد الخبراء، احد العمالقة، احد الفطاحلة، احد الذهبيين في هذا العالم الساحر. يتبع هذه المؤسسة العملاقة مؤسسة هجن الشحانية. يا سلام، كمضمر طبعا، مضمر لهذا الاسم العملاق، مضمرا لمن ينتقل الى المركز الخامس بشعارها. هذا هو اللي على المركز الخامس. هنا ذوق، والمتابعة عند الذهبي سالم بن فاران المري. هذه النتيجة المبدئية، اول اعلان 3 كيلومترات يا اخواني راحت من عمر هذا الشوط، تبقى 3 كيلومترات ثقيلة ثقيلة على هؤلاء المضمرين. الله يعين المضمرين اليوم يا بن مريك، الله يعين المضمرين. الذهب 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 لمن الذهب؟ الخنجر الذهبي معه سيارة ثمينة كادلك كادلك كادلك. يا سلام يا سلام. نعود إلى شعار الشحانية، إلى المشاغب، المشاغب اللي خطف الأشواط الرئيسية في فترة صباحية. يعني خطير هذا الاسم، خطير هذا المشاغب، يعرف الطريق جيدا. المركز الأول، المركز الأول زاهي
لهجن الشحانية، والمتابعة عند محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثاني مبلش سلالة مبلش، أحد الأسماء المرشحة في هذا الشوط، أحد الأسماء القوية، يقوده من يعرف طريق الذهب، سعيد بن عبد الهادي الشهواني. قلت لكم بدأ المشاغب يا أخواني، بدأ المشاغب الآن بتقديم ورقة في هذا الشوط، وهو العاني لهجن الشحانية. زج به في المركز الثالث، انطلق، اندفع، بدأ المشاغب بالمشاغب. لكن المركز الرابع لازلنا في أول الطريق أبو جابر، لازلنا في أول الطريق. يا سلام، ذوق المرشح الأعنف، المرشح الأقوى، بدأ بالانطلاق. خطير، ثقة سالم بن فران تقوده في هذا الشوط، في هذا الشوط الذهبي. عليه الشعار الأدعم، الشعار العنابي، الشعار الغالي، الشعار الخطير، الشعار الذهبي. على المركز الرابع بشعار هجن الشحانية. المركز الخامس شعار هجن الشقب، يقدم اسما آخر، مزيان على المركز الخامس لهجن الشقب بمتابعة المضمر سعيد بن عبد الهادي الشهواني. هل سيفعلها الهادي للمرة الثانية في هذا اليوم؟ هل سيفعلها؟ الله أعلم. بدأنا بالكوع الأخير، بدأنا بالمنعطف الأخير نحو خط النهاية. مبلش قب يا مبلش على المركز الأول على الصدى. 1200 عن خط النهاية. يبدو أن الأمور بدأت بالوضوح تدريجيا للمحللين، لعشاق الأصالة، للمتابعين هناك خلف الشاشات يتابعون مبلش اللي انطلق عصاته ببطانه. هذا الهادي حتى هذه اللحظة يقود هذا الاسم. يا سلام يا مبلش على المركز الأول لهجن الشقب. شعار الميهولة على المركز الأول. مزيان قادم، ورقة رابحة أخرى للشعار. اطمئن يا الهادي. يا سلام يا مبلش المرشح القوي. رشحه المحلل الأستاذ فهد المهندي، رشح هذا الاسم المهندي، رشح مبلش. 3 نقاط ياخذها المهندي. حيوا الميهولة وحيوا مبلش. الذهب يا الهادي. لا هدوء اليوم، قالها لا هدوء اليوم، ما في أي هدوء. يا سالم يا العيد. الله، حقق الذهب. تهنئة على الهواء مباشرة، نزفها لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني على انتزاع وتحقيق الذهب مع مبلش. تهانينا والناموس. الذهب مع مبلش، تهانينا والناموس. المركز الثاني عشيرج لهجن الشحانية. المركز الثالث مزيان لهجن الشقب. المركز الرابع النشمي لهجن الشحانية. المركز الخامس ذوق لهجن الشحانية. متابعينا مشاهدينا الكرام، حقق الذهب شعار الشقب على ظهر مبلش في هذا المساء. يحقق النقطة الذهبية الخاصة بشوط القعدان المفتوح بعد أن حققت الميهولة ناموس الشوط الرئيسي الأول والشلبة الذهبية. يحقق مبلش هذا الناموس في الشوط الرئيسي المفتوح، معلنا اكتساح الأشواط الرئيسية المفتوحة في هذا المساء، مهديا عشاق شعار الشقب هذا الناموس المستحق في هذا اليوم. تهانينا لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني مالك هذه الإمبراطورية الكبيرة. 8 دقائق 54 ثانية
76 جزء من الثانية. هذا هو توقيت مبلش الذي خطف الذهب في الشوط الرئيسي الأول في هذا المساء، مهديا عشاق هذا الشعار وهذه الإمبراطورية الكبيرة. تهنئة للهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني الذي قاده بكل ثقة في هذا المساء. التوقيت الزمني للمركز الثاني 8 دقائق 59 ثانية 36 جزء من الثانية. عشيرج لهجن الشحانية بقيادة محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث 9 دقائق بدون ثواني 99 جزء من الثانية. وصاحب المركز الثالث مزيان لهجن الشقب بقيادة الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. تهانينا والناموس. إذن الأشواط الرئيسية المفتوحة حققها الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني مرافقا ومتابعا لهذا الشعار العملاق، شعار هجن الشقب. أيها الإخوة المتابعون، الميكروفون يعود مجددا للأستاذ محمد بن بريك المري. إذا تتواصل مشاهدينا الأعزاء أشواط الذهب، أشواط الرموز الذهبية في هذا المساء، وتتواصل أيضا الأخبار الحصرية هنا في ميدان الشحانية، حيث أعلنت قبل قليل مؤسسة هجن الشقب اعتزال الميهولة للسباقات في هذا الموسم، على أمل أن تعود بإذن الله للمنافسات في الموسم القادم في سن الثنايا ومع رموز الذهب في سن الثنايا. حيوا الميهولة، حيوها، ونتقدم بالتهاني لمالك هجن الشقب على فوز مبلش والميهولة بالرموز الذهبية الأشواط المفتوحة. سعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني. تتواصل الأشواط الأولى الرئيسية الذهبية، وانطلق قبل قليل الشلفة الذهبية للعمانيات، وأرحب بالزميل شجاع العتيبي. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، ينطلق بحفظ من الله ورعايته. الشلفة الذهبية للأجذاع العمانيات، ومن مسافة 6 كيلومترات انطلقت هذه الأسماء، انطلقت هذه الشعارات بحثا عن الشلفة الذهبية. أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أتقدم مع البداية. الله ضي مع المركز الأول بشعار هجن الشقب، تتقدم على أول الأسماء، تنطلق ضي، يتقدم الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني، يقدم لنا ضي، يقدم لنا ضي، يقدم لنا ضي هنا بشعار الميهولة، صاحبة الشوط الرئيسي، صاحبة الشلفة الذهبية، وأيضا يتقدم بشعار مبلش، صاحب الشوط الرئيسي، صاحب الخنجر. الله يا ضي، ثاني الأسماء يصل الشعار الغرفاوي، يتقدم الشعار الغرفاوي على المركز الثاني، يغير مع المركز الأول، تتقدم هقاوي، هقاوي يا هقاوي، هقاوي يا هقاوي. هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع هقاوي. المركز الثاني تصل في هذه اللحظات نوادر مع المركز الثاني. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا المشاغب. نوادر هنا في مركز الوصافة، تتقدم نوادر بالشعار الأدعم، شعار هجن الشحانية. المركز الثالث تصل سلمى، سلمى مع المركز الثالث، سلمى. هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن بن جبران
يتقدم بن جبران على ثالث الأسماء، يندفع بسلمى على المركز الثالث. المركز الرابع مرحبا بهذا القدوم، وصلت الحذرة مع رابع الأسماء بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. يتقدم الزعبي، يتقدم الشرس راشد بن بطي بن محمد الزعبي، يقدم لنا الحذرة وحذاري من الحذرة. من تتقدم على رابع الأسماء المركز الخامس. وصلت هنا الرمضة مع خامس الأسماء، الرمضة مع المركز الخامس. هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن بن جبران، يتقدم بن جبران أيضا مع رمضة، ولكن وصلت أسرار. من تكشف الأسرار هنا مع المركز الخامس. هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا أسرار، يتقدم مع أسرار. هكذا كانت النتيجة متابعينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع الشعار الغرفاوي، يتقدم مع هقاوي على أول الأسماء. هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع هقاوي. المركز الثاني وصلت سلمى يا سلمى. هجن الشقب على ثاني الأسماء. من يقدم لنا سلمى؟ سالم بن جابر بن محسن بن جبران، يتقدم بن جبران على المركز الثاني. المركز الثالث وصلت هنا نوادر مع المركز الثالث. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يصل هنا المشاغب يتقدم مع نوادر. المركز الرابع وصلت الحذرة مع المركز الرابع لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. الشرس راشد بن بطي الزعبي يقدم لنا في هذه اللحظات الحذرة يا الشرس، الحذرة يا راشد. المركز الخامس وصلت أسرار غيرت مع المركز الرابع بالشعار. هجن الشحانية الشعار الأدعم، يتقدم هنا مع أسرار، يتقدم جابر بن فاران المري هنا مع أسرار. ولكن أعود مع هقاوي، أعود مع المركز الأول، هقاوي مع المركز الأول. هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي المدهش في التضمير. هقاوي المدهش. ولكن وصلت سلمى هنا بشعار. هجن الشقب غيرت مع المركز الأول بن جابران. ما من نهمان يبدو بأنه اكتساح شعار هجن الشقب للرموز الثلاثة. تتقدم سلمى، تنطلق سلمى مع المركز الأول. هقاوي هجن الغرافة مع المركز الثاني، ولكن وصلت هنا ضي مع المركز الثالث، ضي على ثالث الأسماء. هجن الشقب الهادي لا هدوء بعد اليوم، لا هدوء يا الهادي. انفجرك البركان. الله يا ضي الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، كيلو الشلفة الذهبية. ولكن سلمى مع المركز الأول. هجن الشقب بن جبران. ولكن الهادي مع ضي انطلقت مع المركز الأول، انطلقت مع البداية. هجن الشقب سعيد بن عبد الهادي الشاواني. هقاوي الغرافة الشعار الغرفاوي. ولكن هجن الشقب اكتساح للأشواط الرئيسية، شوط الإعمانيات. مع ضي هجن الشقب الهادي ينفجر كالبركان. الله يا ضي
سلام، ثلاثية ثلاثية ثلاثية، سلام. الرموز إلى هجن الشغب، الرموز إلى هجن الشغب، سلام يا هجن الشغب، سلام على هذا الفوز والانتصار. وثانية لمالك هذا شعار سعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني على هذا الفوز والانتصار. وثلاثة رموز، الشلفة والخنجر وشلف العمانيات مع شعار هجن الشغب والهادي ينفجر كالبركان هنا في هذا المساء، مساء الرموز، مساء الذهب، مساء الأشواط الرئيسية. تهانينا والناموس لهجن الشغب على انتزاع الشلفة الذهبية، شلفة الابكار العمانيات المركز الثاني. وصلت هقاوي هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوش المركز الثالث. سلمى هجن الشغب المركز الرابع. الدوحة هجن الشحانية المركز الخامس. أسرار هجن الشحانية. إذا متابعين مشاهدينا الكرام أينما كنتم، تهانينا والناموس لهجن الشغب على انتزاع الأشواط الرئيسية، الثلاثة رموز في هذا المساء. وتهنئة للهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني على هذا الفوز والانتصار. وتهنئة لمالك هذا الشعار سعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار وانتزاع ضي للشلفة الذهبية. التوقيت الزمني ساعة وصول ضي إلى خط النهاية، منتزعة شلف الأعمانيات الإجذاع 9 دقائق ثانية 99 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا الهادي على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت هقاوي هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي 9 دقائق 4 ثواني 27 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصلت سلمى المركز الثالث سلمى هجن الشغب سالم بن جابر بن محسن بن جبران. التوقيت الزمني 9 دقائق 4 ثواني 75 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. متابعينا مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين، وانقل الكلمة لمحمد العتيبي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين، ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في منافسات هذا المساء ورموزه الغالية في أشواط الذهب، في الأشواط الرئيسية الخاصة بشعارات أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. تابعنا هجن الشغب من حضرت في مهرجان المؤسس لعام 2019 لتقدم الميهولة، لتقدم مبلش، لتقدم ضي بثلاثية ذهبية في مساء الرموز، في مساء الهدوء يا الهادي. لا هدوء يا الهادي. نهني هجن الشغب والثانية لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني. نهني مضمر الثلاثية الذهبية سعيد بن عبد الهادي الشهواني. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق رابعي أشواطنا، شوط الخنجر، خنجر العمانيات القعدان. على بركة الله تبدأ هذه الأسماء، تبدأ هذه الرحلة. نتابع البداية، نتابع الواعي على الصدارة لهجن الشحانية. يبدأ بالانطلاق بمتابعة محمد بن خالد العطية هنا مع البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني الأسماء يصل كفو لهجن الشحانية. يتابع في
التضمير جابر بن سالم بن فاران. وهناك من الجانب الآخر يتقدم مشكور لهجن الشحانية بمتابعة والتضمير محمد بن خالد العطية. والقادم من الجانب الآخر وتابع التقدم وتابع الانطلاق. وصل بارود لسعادة الشيخ ثاني بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني، يتقدم مع رابع المراكز. ولكن وصل سيلين لهجن الشحانية، يتقدم مع خامس المراكز بمتابعة جابر بن سالم بن فاران. هذه الأسماء، هذه التحديات الأولى لخنجر القعداني العمانيات. ولكن الله يا البداية، الله مشكور على الصدارة. ينطلق بهذا الشعار الأدعم حاملا هذا اللواء، لواء هجن الشحانية على البداية والصدارة. بينما أتابع ثاني الأسماء يتقدم وينطلق الواعي لهجن الشحانية مع ثاني المراكز بمتابعة وتضمير محمد بن خالد العطية. يبدأ مع هذين الاسمين هنا مع البداية. بينما أتابع بارود من الجانب الآخر لسعادة الشيخ ثاني بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني، يتقدم في هذه اللحظات، يتقدم من الجانب الآخر، ينطلق مع هذا التحدي. بينما أتابع كفو هنا قادم مع رابع المراكز لهجن الشحانية، يتقدم أيضا بتواجد المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. ولكن الله يا سيلين قادم مع خامس المراكز لهجن الشحانية وبمتابعة جابر بن سالم بن فاران. وهناك الأسماء القادمة وتابع برزان لهجن المرخية وتقدم هرمز أيضا لهجن المرخية. الأسماء القادمة ومجد المرقاب يتقدم في هذه اللحظات. الله هناك أتابع أيضا العاصف لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. الأسماء قادمة مشاهدينا الكرام، ولكن العودة دائما هناك مع الصدارة. مشكور على البداية، انتصفت المسافة يا المشاغب، وأنت في القيادة، أنت بالصدارة في التحدي الأول. مشكور هنا لهجن الشحانية. يبدأ هذه الرحلة، رحلة الذهب، رحلة البحث عن الذهب. خنجر العمانيات القعدان هنا مع مشكور مع الانطلاق الأول. ولكن سيلين القادم مع ثاني المراكز لهجن الشحانية، يتابع في التضمير جابر بن سالم بن فاران. هناك بارود لسعادة الشيخ ثاني بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني، يتقدم مع ثالث المراكز. الواعي هنا، الواعي قادم لهجن الشحانية، يتقدم مع رابع المراكز بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. وخامس الأسماء وصل كفو لهجن الشحانية بقيادة جابر بن سالم بن فاران. ولكن أتابع هجن المرخية قادمة هناك مع هرمز، ووصول من مجد لهجن المرقاب يغير إلى خامس المراكز. مجد هنا يتقدم مع هذه اللحظات بقيادة عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي، قادم مع هذا الانطلاق. الله الأسماء قادمة، ولكن العودة هناك مع البداية والصدارة. أعود مع الانطلاق مع التحدي الأول. مشكور الشحانية، مشكور هنا على البداية على الصدارة. الله المشاغب يبدأ هذه الرحلة. حافظ على هذه الصدارة، حافظ على هذا التقدم من خلال تواجد مشكور لهجن الشحانية. ولكن سيلين قادم لهجن الشحانية مع ثاني المراكز، ووصول من الواعي لهجن الشحانية مع ثالث المراكز. الله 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 الله. ولكن أتابع بارود هنا قادم مع رابع الأسماء لسعادة الشيخ ثاني بن علي
بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني. الله شوف القادم، وصل مجد لهجن المرقاب عبد الله بن محمد الصغير المحاربي قادم في هذه اللحظات، ولكن الله إلى الاسماء وتابع كفو قادم في هذه اللحظات لهجن الشحانية، يتابع الشبل جابر بن سالم بن فاران، ولكن العودة إلى الصدارة هنا مع مشكور بدأنا بالاقتراب مشاهدينا الكرام. الله لافتة ال 1200 يا المشاغب، 1200 عن خط النهاية، عن خنجر القعدان العمانيات. مشكور على الصدارة، مشكور على البداية لهجن الشحانية، يتابع بالتضمير محمد بن خالد العطية. سيلي قادم لهجن الشحانية، يتقدم مع ثاني المراكز بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران. وصل الواعي وصل العاصف. الله العاصف لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد آل ثاني. راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي تابع بالتضمير. القدوم مع ثالث المراكز، وهنا كفو لهجن الشحانية قادم مع رابع المراكز، ولكن العودة إلى الصدارة، العودة إلى مقدمة الشوط. مشكور على الصدارة، مشكور بالبداية، مشكور مع خنجر القعدان العمانيات. مشكور وسيرين، وهنا العاصف قادم. الله ولكن اللحظات الأخيرة، اللحظات المثيرة. مشكور الشحانية، مشكور مع البداية. الله المشاغب يقدم مشكور مع خنجر القعدان العمانيات. مشكور يا المشاغب، مشكور على هذا الأداء، مشكور على الصدارة. ولكن أتابع اللحظات الأخيرة، خط النهاية مع مشكور. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية. ثاني المراكز وصل العاصف لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد آل ثاني، والثانية لراشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري. وثالث المراكز وصل سيلين لهجن الشحانية، ورابع المراكز كان الوصول من كفو لهجن الشحانية، وخامسا وصل الواعي لهجن الشحانية. هكذا كانت نتيجة رابع رموز هذا المساء. رمز القعدان العمانيات ذهب مع مشكور المملوك لهجن الشحانية، والتضمير والعناية كانت لدى المشاغب محمد بن خالد العطية، من استطاع أن يخطف ناموس القعدان العمانيات. هنا مع مشكور نتابعه من خلال الإعادة مشاهدينا الكرام، كما تشاهدون عبر قناة الريان الناقلة لأحداث ومجريات هذا المساء هنا على أرضية ميدان الشحانية. نتابع التوقيت الزمني ولحظة وصول مشكور 8 دقائق 59 ثانية 21 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية. العاصف وصل في ثاني المراكز ب9 دقائق وثانية و6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، والثانية لراشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري. ثالث المراكز وصل سيلين ب9 دقائق وثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية لجابر بن سالم بن فاران. تهانينا والناموس للجميع. إذا متواصلين مشاهدينا الأعزاء في أشواط الذهب، حيث ينطلق في هذه اللحظات شوط الشلفة الذهبية لأجداع الإنتاج. وأذكر السادة الفائزين برموز هذا المساء بأن التتويج سيتم بعد نهاية الأشواط، أي بعد الشوط العاشر. انطلق شوط الشلفة، والكلمة والميكروفون للزميل بسام الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل،
أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات، بهذه الأمسية التراثية المميزة بسادس أيام هذا المهرجان والكرنفال المميز. تهنئة مسائية بثلاثية الذهب مع شعار الشغب وبتوقيع الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني الذي أبدع وأمتع وحقق الذهب في هذا المساء مع الميهولة ومبلش ومع ضي. وتهنئة للشعار الأدعم شعار هجن الشحانية ومع المشاغب محمد بن خالد العطية الذي حقق خنجر الإجداع القعدان العمانياتي مع مشكور. تهانينا للفائزين متوجين مع الذهب. شوطنا الخامس مشاهدينا الكرام، شوط الإجداع الإبكار الإنتاج. هنالك شلفة ذهبية أخرى تتواجد في هذا الشوط بالإضافة إلى BMW X5 تنتظر إحدى هذه الأسماء والشعارات العملاقة التي تشارك باحثة عن الناموس وعن الانتصار. ال6 كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء الكبيرة. نتابع التحدي، نتابع المنافسة والانطلاق مع البداية مباشرة. أول الأسماء تتواجد حربة في رأس حربة هذا الشوط. تنطلق مع البداية لسعادة الشيخ جاسم بن عبد الرحمن بن سعود بن عبد الرحمن الثاني بتواجد هادي بن جار الله المري يتواجد متابعا مراقبا لحربة، ولكن التي بدأت تتسلل بدورها إلى مقدمة الشوط إلى الصدارة. تصل هنا سبا لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية يشاغب ويتابع في هذا التحدي. يقدم لنا سبا على المركز الأول. نتابع المركز الثالث القادمة هنا الغزيل لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني وحسين بن محمد بن سفران يتابع مع المركز الثالث مشاركة في هذا التحدي. نتابع المركز الرابع القادمة هنا خطورة لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. أنت الخطير المشاغب في هذا الشوط في هذا المساء المميز والجميل. بينما المركز الخامس الله وصلت الصغيرة لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري الذي يتابع هذه النجمة الساطعة القادمة والحاضرة بكل قوة في هذا التحدي الكبير. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى التي تشارك في موقع التحدي، في موقع الإذاعة، في موقع النداء، في موقع الصدارة، في هذا الإبداع والإمتاع مع أشواط الإجذاع. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى أذعتها على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذه الشعارات المميزة التي تتنافس في هذا المساء المميز مع أشواط الذهب مع أشواط الإجداع سن الإمتاع. نتابع التحدي في هذا العالم الساحر، في هذا الموروث الشعبي الكبير الذي نستمتع بهذه الأصايل التي تشارك في هذا التحدي. نعود مباشرة مع البداية، نعود مع الصدارة ومع التحدي. هنالك في مقدمة هذا الشوط البداية مع شعار هجن الشحانية وسبأ مع البداية ما زالت هي القائدة لمجريات هذا الشوط. 3 كيلومترات راحت وبقيت 3 كيلومترات تفصلنا عن الشلفة الذهبية للإجداع الإنتاج. نتابع هذا التحدي مع سبأ لهجن الشحانية في القيادة والريادة بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية يتقدم ينطلق مع الصدارة، ولكن راغب يا مخرجنا راغب والعدسات على المركز الثاني على الصغيرة التي تصل مباشرة في موقع التحدي في موقع المنافسة في هذا التحدي الكبير بشعار هجن الشحانية. بهذا التحدي بهذا الإبداع والإمتاع الصغيرة مع المركز الثاني تتسلل إلى الصدارة. لا تعرف إلا المراكز الأولى في هذا
هذا الانطلاق بشعار هجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري الذي يتابع هذه الأصايل، الذي يتابع هذه النجوم اللامعة في هذا العالم الساحر، يقدم لنا هذه النوعيات الفريدة مع شعار هجن الشحانية، الشعار الأدعم الذي دائما يصدر من الإنجازات ويسجل التاريخ باسم من ذهب مع هذه النجوم الساطعة. 7 المركز الثاني لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، بينما المركز الثالث القادمة هنا ثمينة لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، ولكن نتابع القادمة هنا الوكرة بدأت تتسلل بدورها من موقع إلى موقع، وصلت مباشرة إلى المركز الثاني بشعار سعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود آل عبد الرحمن الثاني، يتقدم هادي بن جار الله آل جار الله المري بمتابعة الوكرة التي تنطلق في موقع التحدي والمنافسة. نتابع المركز الخامس القادمة هنا نفرة لهجن الشحانية، تتقدم في هذا التحدي بشعار هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية يتواجد في هذا التحدي. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة، ولكن نتابع هذا التحدي، والجماهير تراقب هذا الشوط حاضرة لكي تستمتع بهذه الأصايل التي تشارك في هذا التحدي. الصغيرة مع البداية مع الصدارة مباشرة، لا تعرف إلا المركز الأول، لا تعرف الهزيمة، فإنها غادمة بكل قوة في هذا العالم الساحر، في هذا العالم المميز. الشلفة الذهبية هي الذهبي بالانتظار، والصغيرة مع البداية لهجن الشحانية تنطلق مع الصدارة، تنطلق مع القيادة والريادة كعادتها دائما وكعادة هذه السلالة العريقة التي تنضم إليها الصغيرة مع الكيلو مثل الأخير، الكيلو مثل خطير، ولكن الوكرة على المركز الثاني لسعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود الثاني، هادي بن جار الله بن علي الجار الله يتابع الوكرة. هنا هجن الغرافة غادمة مع الذيبة الحاضرة مع الجنرال سعيد بن راشد الزعبي، ولكن نعود مع البداية. الصغيرة هنا تنطلق في هذا التحدي، تسير بخطى ثابتة نحو الانتصار، نحو الإنجاز التاريخي. الصغيرة مع البداية، الصغيرة لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري. الصغيرة الاسم الذي ينتمي لأعرق السلالات في الخليج وأقوى الفحول في الخليج على الإطلاق، سلالة الفايد الموجود بمحمية أم الزبار وشقيقة المعجزة النادرة. الله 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 على هذا الإبداع، الله على هذا الإمتاع. الذهبي سالم بن فاران المري عاشق للذهب، عاشق للمعجزة الصغيرة التي انتزعت الإنجاز، التي انتزعت الشلفة الذهبية. حي الصغيرة حيوها، وحي الفايز، وحي الجزيرة، وحي أم الزبار، وحي الذهبي سالم بن فاران المري. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، وتهانينا للذهبي سالم بن فاران المري على فوز الصغيرة بالشلفة الذهبية للإنتاج. المركز الثاني جاءت في المركز الثاني الوكرة لسعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود آل عبد الرحمن الثاني مع هادي بن جار الله بن علي آل جار الله. المركز الثالث وصلت الذيبة لهجن الغرافة بمتابعة سعيد بن راشد الزعبي. المركز الرابع ثمينة لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الخامس 7 لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. هكذا مشاهدينا مستمعين الأفاضل تابعتم واستمتعتم معنا مع المعجزة الصغيرة التي جاءت لكي تحقق هذا الإنجاز كعادتها دائما وكعادة هذه السلالة العريقة. فأخوتك لهن المجد أذعن، فهل أنتن من جنس المطايا. الصغيرة 9 دقائق ثانيتين 42 جزءا
من الثانية هو التوقيت الزمني ساعة وصول الصغيرة إلى خط النهاية حاصلة على الشلفة الذهبية. تهانينا لهجن الشحانية وتهانينا للذهبي سالم بن فاران المري، يقلط لها شايب عند الملاقى صبي. المركز الثاني جاءت الوكرة بتوقيت زمني وغدرة 9 دقائق 7 ثواني 40 جزء من الثانية. تهاني والناموس لسعادة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن سعود آل عبد الرحمن الثاني، وتهانينا لهادي بن جرله بن علي آل جار الله على فوز الوكرة في المركز الثاني. المركز الثالث الذيبة 9 دقائق 8 ثواني 12 جزء من الثانية. تهاني والناموس لهجن الغرافة على فوز الذيبة في المركز الثالث، وتهانينا للجنرال سعيد بن راشد الزعبي. تهاني والناموس لهجن الشحانية على فوز الصغيرة بالشلفة الذهبية للجذاع الابكار الانتاج، وتهانينا للذهبي سالم بن فاران المري. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق شوطنا السادس بتعداد أشواط هذا المساء مع تحديات أشواط الذهب، شوط الخنجر الذهبي بتحديات مع أشواط الإنتاج. لنبدأ معكم وبحضراتكم مع تحديات فئة القعدان الإجذاع مع انطلاقات هذه الشعارات، شعارات الشيوخ والسعادة، مع انطلاقات أقوى الأسماء، أقوى النوعيات، أقوى السلالات الحاضرة والمتنافسة على أرضية ميدان التحدي بانطلاقات وتحديات هذه الشعارات الحاضرة والمتواجدة. لا يسعني إلا أن نهني هجن الشقب والسعادة الشيخ جعان بن حمد الثاني على فوز الميهولة وعلى فوز مبلج، وكذلك ضي من خطفت الرموز الثلاثة الأولى، خطفت الشلافي والخناجر وحضرت بحضور جميل ورائع بانطلاقات وتحديات هذا المساء. وكذلك نهني حجن الشحانية على فوز مشكور، ونهني المشاكب من قدم لنا مشكور خاطف الخنجر الذهبي، وكذلك نهني حجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري من قدم لنا الصغيرة اخت الجزيرة من حضرت في شوطنا الماضي. لنبدأ مع رحلة جديدة من رحلات الناموس، من تحديات وانطلاقات الأسماء الحاضرة والمتواجدة، باحثين الجميع عن الخنجر الذهبي وعن الناموس الغالي وعن ناموس وتحديات الخنجر. لنبدأ مع المركز الأول، لنتابع معكم كهرمان من يفتتح النداء هجن الشحانية، من تمتلك كهرمان يتابع محمد بن خالد العطية من يقدم لنا المشاكب تحديات هذا الشعار على المركز الأول. المركز الثاني القادم مبشر لهجن المرخية عوض بن سعيد بن حدوب الوهيبي من يتابعه بعملية التضمير. المركز الثالث اللي تسلل إلى المركز الثاني وصل الإسناد وتقدم والتين الحاضر والمنطلق والمرافق لكهرمان بانطلاقته يحمل شعار هجن الشحانية. يتابع محمد بن خالد العطية ليأتي شعار هجن المرخية على المركز الثالث. المركز الرابع الحاضر والمنطلق مسموح المركز الرابع بتحدياته تعود ملكية الهجن الشحانية. المتابعة مع جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الخامس ختام النداء مع يبرق على المركز الخامس والرمز هناك للجميع، وايضا يبرق يا المشاكب محمد بن خالد العطية من يضمر يبرق مع هجن الشحانية المالكة، ولكن جياش يختطف المركز الخامس بهذه اللحظات. ونرى ونتابع ايضا انطلاقة الواعي لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران وبمعية الواعي التقدم من قبل
الريان لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد الزكاني برفقة بن سفران، وكذلك قدوم جياش والأسماء الخطيرة. والعودة بحضراتكم إلى الأسماء المثيرة المتقدمة المتنافسة المتحاورة بحوار عنوانه الناموس، عنوانه الخنجر، الخنجر الذهبي بتحديات البداية وانطلاقة أولى المراكز. كهرمان كينج الميدان بانطلاقاته على البداية وعلى المركز الأول، يحضر بحضور الشعار الأدعم شعار حجن الشحانية بمتابعة المشاك محمد بن خالد العطية، من يقدم لنا هذه النوعية النادرة بالانطلاقات والتحديات. ومع انتصاف مسيرة هذه الانطلاقة لنرى ونتابع هذه الأسماء الحاضرة، هذه الشعارات المتواجدة بلقطة جميلة رائعة من أيمنة الميدان، ترصد لنا المنافسة، ترصد لنا الحضور الجماهيري الغفير الذي يتابع هذه الرياضة وهذه الفعاليات من مهرجان المؤسس. الله يا الأسماء المنطلقة. كهرمان على البداية، هجن الشحانية تقدم لنا كهرمان المشاكب، يقدم لنا انطلاقة أولى المراكز، ويقدم لنا وتين على المركز الثاني لحجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد الخالد، من يقدم لنا انطلاقات وتحديات المركزين الأول والثاني. المركز الثالث القدوم مشاهدينا الكرام من مبشر هجن المرخية عوض بن سعيد بن حدوب الوهيبي، يقدم لنا أيضا تحديات وشعار هجن المرخية مع انطلاقات مع انطلاقة المركز الثالث. المركز الرابع القدوم والوصول من قبل الواعي اللي صعوع بهذه اللحظات وتقدم شيئا فشيئا نحو الانطلاق للأسماء المتقدمة، ليكون اسما خطير من الأسماء الخطيرة، ليقدم لنا الانطلاق المثير مع تحديات شعار حجن الشحانية بمتابعة جبل المضمرين جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس أتابع معكم الوصول بهذه اللحظات منصف مع أيضا اقترابنا نحو الإنصاف مع تحديات هذه الأسماء ليصل منصف لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران، وكذلك الأسماء القادمة الأسماء الآتية. لنعود إلى البداية، لنعود إلى المقدمة، على ما يبدو مشاهدينا الكرام بأن الخنجر الثاني بطريق نحو المشاغب، بطريق نحو العطية مع تحديات الأسماء. كهرمان والتين كهرمان الرمز الغالي، رمز المؤسس. الله يا كهرمان منذ البداية مسيطر على المركز الأول من الإنتاج، يحضر في شوط الإنتاج ليكون الرمز لذة وذوق غير مع تحديات الأسماء. كهرمان على المركز الأول على البداية والصدارة بتحديات أولى المراكز لحجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. مبدي على المركز الثاني، يطلع والتين على المركز الثاني حجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. وصل المركز الثالث، تقدم بهذه اللحظات منصف يبحث عن الكيف، يبحث عن الرمز، يبحث عن الناموس. هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران ومبدي قادم. يا مرحبا بمبدي الأول نداء، يصل مع المركز الرابع ليتابع مسيرة هذا الشعار بالإنجازات بالتحديات، لينطلق على المركز الرابع لهجن الشحانية مع متابعة محمد بن خالد العطية بتقديم الأسماء الثلاثة الأولى. مبدي والتين كهرمان مبدي والتين. الله، إذا حفلنا الكريم متابعينا الأعزاء، كهرمان
الرقص الجميل، الأداء الشحاني، الأداء الجميل، الادعم يقدم لنا هذا الانطلاق الجميل مع اختطافه أولى أيضا انطلاقة المركز الأول، اختطاف الخنجر. أمبدي يصل مشاهدينا الكرام ليتقدم خاطفا المركز الأول ليختطف الناموس. الخنجر أمبدي كهرمان، أمبدي كهرمان المشاكب يقدم لنا الاسمين الأولى. سلام وتحية واحترام لهجر الشحانية والمشاكب محمد بن خالد العطية بعد فوز مشكور يقدم لنا الأسماء الجميلة الرائعة بهذه التحديات. كهرمان أمبدي والتين أمبدي كهرمان. الله كهرمان يختطف الخنجر. سلام وتحية واحترام لأجل الشحانية وللمشاكب محمد بن خالد العطية. المركز الثاني والتين، والمركز الثالث أمبدي لهجر الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. من قدم لنا ثلاثية في هذا الشوط ليختطف الخنجر الثاني في هذا المساء بعد فوز مشكور. المركز الرابع كان الوصول من قبل ريان لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عزيز الثاني مع بن سوران. المركز الخامس وصل منصب لهجر الشحانية برفقة الشبل. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا شوط قوي بالتحديات وبالانطلاقات، وكان كهرمان هو الفائز وكينجا لهذا الميدان وبهذا الشوط الذي انقضى قبل قليل خاطفا الخنجر الذهبي ومعانقا لناموس هذا الشوط. توقيته الزمني لحظة الوصول 9 دقائق 7 ثواني 47 جزء من الثانية. نهني هجر الشحانية والتهنئة المشاق محمد بن خالد العطية. المركز الثاني وكان الوصول من قبل والتين 9 دقائق 8 ثواني جزء واحد من الثانية. أيضا نهني هجر الشحانية والتهنئة لمحمد على هذا الفوز المستحق. ثالثا كان الوصول من قبل أمبدي من حظى على المركز الثالث 9 دقائق 8 ثواني 37 جزء من الثانية. نهني هجر الشحانية والتهنئة لمحمد بن خالد العطية على هذا الفوز المستحق وعلى أيضا هذا العطاء الجميل لعشاق هذا الشعار. ما زالت الانطلاقات متواصلة والزميل مسعود الحريري المري مواصلة مع تحديات شوطنا القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط السابع والمخصص للجذاع البكار. المسافة هي 6 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات الأشواط المفتوحة في هذا المساء. نتابع هذا الشوط وشوط المرسيدس هنا في هذه اللحظات. نتابع وإياكم في هذا الانطلاق والاندفاع مع هذه الأسماء المنطلقة في هذا المساء وهذا التحدي الكبير في هذا الأداء والتميز مع هجن أصحاب السمو والشيوخ. نتابع في هذه اللحظات هنا هذا الاندفاع في هذه اللحظات والمراكز الأولى المنطلقة المندفعة. نتابع هذه الأسماء ونتابع هناك غند على مقدمة هذا الشوط على المركز الأول لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران من يتابعها ويرافقها. هنا نتابع في هذا الأداء والانطلاق لهذا الشوط، بينما النقلة على المركز الثاني والمركز الثاني. نتابع في هذه اللحظات اللي على المركز الثاني هناك نتابع الاندفاع مع أيضا صاحبة المركز الثاني والوصول من صعاطير لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم الثاني هنا مع المركز الثاني. في هذه اللحظات نتابع صعاطير، بينما المركز الثالث والمركز الثالث تصلنا السعرة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية مع السعرة على أيضا هنا مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع طلعة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية أيضا يرافقها هنا مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هنا القدوم
من اللي واصله حضور على المركز الخامس. نتابع حضور لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فهران المري أيضا من يتابع حضور على المركز الخامس. نتابع وإياكم هذا الانطلاق والاندفاع المسائي. يا سلام يا هذا الشوط، يا هذا الأداء والتميز. هنا نتابع هذا الانطلاق ونتابع المقدمة مع غند اللي على المركز الأول، غند اللي على المقدمة. نتابعها بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فهران المري. يا سلام مع هذا الانطلاق والاندفاع. نتابع هذه الاندفاع بينما المركز الثاني، نتابع المركز الثاني والانطلاق في هذه اللحظات مع صاحبة المركز الثاني اللي بدأت تتسلل بدورها. هناك السعرة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يتابعها المركز الثالث. نتابع هناك صعاطير لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم الثاني على المركز أيضا الثالث. نتابع هنا في هذا الانطلاق بينما المركز الرابع، نتابع المركز الرابع اللي وصلت طلعة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الرابع. المركز الخامس حضور قادمة مع المركز الخامس لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فهران المري أيضا قادم مع حضور اللي على المركز الخامس تغير إلى المركز الرابع بانطلاقتها واندفاعاتها. نتابع في هذه اللحظات ونعود إلى مقدمة الشوط. نعود إلى غند لهجن الشحانية وأيضا الشبل جابر بن سالم بن فهران من يتابع غند بينما المركز الثاني. نتابع في هذه اللحظات السعرة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية بينما المركز الثالث مرحبا بحضور اللي أتتنا على المركز الثالث. وصلتنا في هذه اللحظات مع أيضا ثالث المراكز بانطلاقة حضور الإنجازات لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فهران المري من يتابع حضور في هذا الشوط بانطلاقتها بينما المركز الرابع وصول طلعة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الرابع. المركز الخامس، نتابع المركز الخامس في هذه اللحظات والوصول هنا أيضا من انطلاقة النيرة أيضا لهجن الشقب وأيضا تضميرها مع سالم بن جابر بن جبران المري مع المركز الخامس. نتابع هنا في هذه اللحظات نعود إلى مقدمة الشوط وإلى انطلاقة هذا الشوط واندفاعته أيضا غند اللي على المقدمة على المركز الأول على المتابعة على الفوز. أيضا هنا نتابعها بانطلاقتها الجميلة. يا سلام يا هذا المركز مع المركز الأول مع غند لهجن الشحانية وأيضا هنا الشبل جابر بن سالم بن فهران من يتابعها ويرافقها بينما المركز الثاني السعرة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية بينما المركز الثالث من تصن حضور لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فهران المري من يأتي مع حضور اللي على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات طلعة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية بينما أرى أيضا قدوم من أيضا النيرة أيضا قادمة مع هجن الشقب وأيضا هنا الانطلاق بقيادة سالم بن جابر بن جبران. يا سلام يا سلام راسم قادم مع عريب أيضا قادمة في هذه اللحظات لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. يا سلام يا سلام يا سلام بدأنا بالانطلاق بدأنا بالاندفاع مع هذا الشوط يا سلام يا سلام مع الانطلاق. الله
الله يا سلام. بدأنا بالاندفاع، بدأنا بالتغيير من مركز إلى مركز، من مركز إلى مركز. شوفوا اللي غيرت، شوفوا اللي بدلت، شوفوا اللي انطلقت، اللي استلمت المقدمة. يا سلام يا حضور، مرحبا بحضور وبانطلاق حضور مع 1500 متر الأخيرة. يا سلام يا حضور. هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري هنا مع مقدمة الشوط، مع المقدمة والصدارة، مع حضور غند على المركز الثاني بشعار هجن الشحانية، وأيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثالث السعرة لهجن الشحانية والمشاغم محمد بن خالد العطية. المركز الرابع طلعة لهجن الشحانية والمشاغم محمد بن خالد العطية. الله يا النيرة أيضا هنا في هذه اللحظات، النيرة أيضا قادمة، النيرة لهجن الشقب وبقيادة سالم بن جابر بن جبران قادمة مع المركز الرابع إلى الثالث. نتابع الله يا هذا الشوط. يا سلام يا سلام يا طلعة، طلعة أيضا قادمة، طلعة قادمة. هناك أيضا وصل من أيضا عريب على المركز الخامس، ولكن نعود إلى حضور. الله على اللي حضرت، الله على اللي حضرت وانطلقت إلى المقدمة. دائما هنا موقعها أيضا دائما إلى الفوز، إلى التحدي، إلى المنافسة، وعصاها مثبتة، عصاها مثبتة بهذا الأداء بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. يا سلام يا حضور، يا حضور، يا حضور اللي على المقدمة. هذا هو مركزها دائما وأبدا، نتابعها 10 على 10 يا الذهبي مع حضور، حضور الإنجازات، حضور الفوز، حضور التحديات. سلام سلام لهجن الشحانية، سلام لهجن الشحانية. مرحبا بحضور اللي حضرت بكل أيضا بكل أداء جميل، بانطلاقات جميلة، عصاها مثبتة في بطانها. ما شاء الله تبارك الله على هذا المستوى، مستوى حضور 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 هجن الشحانية، هجن الشحانية في شوط المرسيدس انتزعت حضور وعصاها في بطانها. صاحبة الإنجازات، صاحبة السجلات الحافلة. سلام سلام وتحية واحترام لهجن الشحانية وللذهبي سالم بن فاران المري. تهانينا تهانينا والناموس على هذا الفوز وكل الإبداع مع حضور في هذا المساء. تهانينا والناموس. المركز الثاني اللي وصلت السعرة لهجن الشحانية والمشاغم محمد بن خالد العطية. المركز الثالث اللي هي طلعة لهجن الشحانية والمشاغم محمد بن خالد العطية. المركز الرابع وصلت النيرة لهجن الشقب وأيضا سالم بن جابر بن جبران. المركز الخامس، المركز الخامس وصلت العسرة لسعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جازم بن جبر الثاني، وايضا متعب بن خالد بن مخلد الدلبحي العتيبي. شاهدنا هذا الشوط. مرحبا باداء حضور اللي ايضا حضرت وكفت ووفت مع هذا الفوز المستحق، وعصاها مثبته في بطانه. 9 دقائق 6 ثواني و34 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الشحانيه والتهنئه موصوله للذهبي سالم بن فاران المري، بينما وصلت على المركز الثاني هنا اللي هي ايضا السعره توقيتها 9 دقائق 7 ثواني 60 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الشحانيه والتهنئه موصوله للمشاغب محمد بن خالد العطيه، بينما وصلت على المركز الثالث طلعه لهجن الشحانيه توقيتها 9 دقائق 8 ثواني 35 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الشحانيه والتهنئه موصوله للمشاغب محمد بن خالد العطيه. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، على بركة الله تعلن انطلاقة الشوط الثامن في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي ضمن مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع مشاهدينا الأعزاء شوطنا الثامن، وهو شوط خاص للقعدان، الإجذاع لشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة في تحديات هذا الشوط. جائزة هذا الشوط سيارة تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع الصدارة والمقدمة الزاجل لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني على أول المراكز، بينما النقلة مباشرة إلى المركز الثاني. ونتابع القادم والمنطلق في هذا التحدي الريان لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، بينما المركز الثالث ننتقل
ننتقل مباشرة إلى ثالث المراكز لنتابع ختال لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري يتواجد على مستوى المركز الثالث. المركز الرابع ناخذ المركز الرابع ونتابع القدوم في هذه اللحظات من قبل مخوف لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما المركز الخامس نختم النداء من خلال تواجد شعار هجن الشحانية مع الحذر والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، ونعود مباشرة ونتحول إلى البداية لنتابع المقدمة. الزاجل مشاهدي الأعزاء محلق بالمركز الأول، محلق بناموس هذا الشوط. الزاجل على الصدارة لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني على أول المراكز. ينطلق ويندفع مشاهدين الأعزاء إلى السيارة وإلى الناموس، بينما المركز الثاني القادم في هذه اللحظات شعار هجن الشحانية يتقدم من خلال تواجد ختال مع المركز الثاني بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، بينما المركز الثالث أجد في هذه اللحظة المنطلق الريال لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ورابع التحديات نجد القدوم والتقدم من قبل مخوف لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. والمركز الخامس نتابع الوصول. الحذر يصل في هذه اللحظات، وتحذروا من الحذر من الأسماء القوية والمنطلقة على خامس المراكز لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء، ولا زالت الأمور مع الزاجل حتى هذه اللحظات يحلق على أرضية ميدان الشحانية بالانطلاق الأول، وتواجد شعار سعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني على أول المراكز. مع انتصاف المسافة قطعنا 3 كيلومترات من عمر هذا الشوط، ويتبقى 3 كيلومترات أخرى عن تحدي جديد وعن ظهور أسماء جديدة في عالم الإذاعة. نعود إلى المركز الثاني ونتابع القادم في هذه اللحظات والمنطلق ختال لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري يتواجد مع ختال، بينما المركز الثالث القادم الريال لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، بينما المركز الرابع نتابع الوصول من قبل مخوف لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. والمركز الخامس هذا هو الحذر لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى، وهناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز الأولى، ولكن نعود إلى الزاجل حتى هذه اللحظات وهو على أول المراكز. ينطلق بالمركز الأول، ينطلق بناموس هذا الشوط لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني يتواجد على أول المراكز. ينطلق إلى الناموس الزاجل على الصدارة، الزاجل في الكادر الأعلى عبر قناة الريان، ينطلق مفردا ويبحث عن ناموس مميز في هذا المهرجان الكبير. بينما المركز الثاني ختال لهجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري، بينما المركز الثالث الوصول في هذه اللحظات يصل الريان لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الرابع يظهر جزام لأول إذاعة له في هذا الشوط، يحمل شعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، وكذلك القدوم المميز من قبل مخوف لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى، وبدينا نقترب من المنعطف الأخير والاتجاه المستقيم إلى خط نهاية. نتابع الزاجل على الصدارة، الزاجل مع التحدي مع الإثارة. يا سلام الله، يا الزاجل على الصدارة لسعادة الشيخ
خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني على أول المراكز. ينطلق مع لائحة 2 كيلومترات. 2 كيلومترات يا مضمرين يا متابعين هذه الرياضة. السيارة بالانتظار. نتابع المركز الثاني القادم ختال لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. يقدم ختال في هذا الإبداع المميز. بينما المركز الثالث الوصول مشاهدينا الأعزاء من الأسماء القادمة والشعارات المميزة. جزام لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ورابع التحديات نجد مشاهدينا الأعزاء مخوف لهجن الشحانية بمتابعة المضمر الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ولكن نعود إلى ختال على الصدارة. ختال مشاهدين الأعزاء ينطلق بالمركز الأول وينطلق بالناموس مع الكيلو المتر الأخير. الله يا ختال. ختال على البداية. ختال مع الناموس لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري. يقدم ختال في هذا الإبداع الكبير وحضور شعار هجن الشحانية الشعار الأدعم الذي يتواجد في البداية. بينما الزاجل في المركز الثاني لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني يتواجد مع الزاجل. ولكن نتابع ختال والزاجل. الزاجل وختال ولكن ختال مع البداية بدون أوامر ولا تعليمات. ينطلق مشاهدينا الأعزاء بالناموس وينطلق بالفوز. ختال مع البداية. ختال مع الناموس حتى هذه اللحظة يحمل شعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري يتواجد. وصدرت الأوامر مشاهدي الأعزاء على ظهر ختال. هذا هو ختال ينطلق إلى الأمتار الأخيرة ليحقق هذا الناموس المميز في مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. ختال مع البداية ينتزع هذا الناموس المميز ويحقق السيارة. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على هذا الحضور المميز. والتهنئة للذهبي سالم بن فاران المري من قدم لنا ختال وفي هذا الشوط المميز يحقق هذا الناموس. تهانينا والف مبروك لحظات الوصول والعبور الى خط النهاية. تهانينا لهجن الشحانية وتوقيت مميز تحت اقدام ختال. تهانينا والف مبروك. المركز الثاني الزاجل لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني. المركز الثالث كان الوصول مشاهدي الأعزاء من قبل الجزام لهجن الشحانية. المركز الرابع الريال لهجن الشحانية. والمركز الخامس كان الوصول مشاهدي الأعزاء من قبل مخوف لهجن الشحانية. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا وناموس لهجن الشحانية على هذا الفوز وحضور ختال في هذا الشوط. هذا هو ختال ولحظات الإعادة من مخرجنا العزيز عبر قناة الريان الفضائية. يصل إلى خط النهاية يحقق توقيت مميز 8 دقائق 59 ثانية و36 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لهجن الشحانية والتهنئة للذهبي سالم بن فران المري. المركز الثاني الزاجل لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني 9 دقائق 3 ثواني 72 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الكرام الريان او جزام لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. التوقيت الزمني 9 دقائق 7 ثواني و37 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، انطلق على بركة الله وتوفيقه 9 أشواطنا في هذه الفترة المسائية في تحد جديد ومنافسة من منافسات أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن مهرجان المؤسس طيب الله ثراه، في أمسية جميلة تجمعنا مع انطلاقات هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة مع سن الإذاع مع رحلة 6 كيلومترات. 9 الأشواط يسير بتحدي جديد. الجائزة نيسان بترول ستيشن اكسي مقدمة في هذا الشوط. تمنياتنا بالتوفيق لكل الأسماء المشاركة في هذه الاندفاع. بينما نبدأ مباشرة بالتعرف على ال5 المراكز المتقدمة في هذا الشوط. هيمنة
أول الأسماء المدشنة لعالم الإذاعة في مسار هذا الشوط من هجن الشحانية، أيضا منها الشبل جابر بن سالم بن فران المري الذي يتقدم مع هيمنة في مقدمة هذا الشوط. النقلة مع ثاني المراكز ضجة في المركز الثاني من هجن الشحانية، ويضمرها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يتقدم مع ضجة على مستوى المركز الثاني. ننتقل مباشرة إلى ثالث المراكز لنتابع على مستوى المركز الثالث في هذه اللحظات مع تقدم وانطلاقة وتواجد كحيلة اللي خذت المركز الثالث في هذه اللحظة من هجن الشحانية، ويضمرها الذهبي سالم بن فران المري الذي يتقدم مع كحيلة على مستوى المركز الثالث. بينما في رابع المراكز الفائزة تأتي في هذه اللحظات وتحمل لشعار هجن المرخية، يضمرها عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي الذي يتقدم مع تواجد الفائزة في مستوى المركز الرابع. ناخذ المركز الخامس نوف تتواجد في هذا الشوط من هجن الغرافة. سعيد بن راشد الزعبي يتواجد في مسيرة وتحديات هذا الشوط من خلال مشاركة نوف اللي خذت المركز الخامس في هذه اللحظات. هذه الخمس المراكز مشاهدينا الأعزاء، الخمسة الأسماء المتقدمة، الخمسة الأسماء المنطلقة هناك مع تحديات البداية، وخلف الخمسة المراكز أسماء قادمة في هذا الشوط في هذا المساء الجميل. نتابعها مع هذه الانطلاقات المميزة على ميدان التحدي. ما شاء الله تبارك الرحمن، أجواء رياضية مميزة نتابعها في هذه الأمسية الجميلة على ميدان الشحانية في منافسات مهرجان المؤسس. نتابع هذه الأشواط مع تحديات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة تبارك الرحمن مع هذه الأصايل المتحدية هناك في هذا المسار الجميل. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول. نتابع ثنائي ولا أجمل مع تحديات المقدمة، ولكن هيمنة لا زالت تهيمن على تحديات هذا الشوط، لا زالت هي المهيمنة حتى هذه اللحظات من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فران المري الذي لا زال يقدم هيمنة في مقدمة هذا الشوط. لكن الملاحقة تأتي من ضجة بمعية هيمنة هناك مع تحديات هذا المسار الجميل من هجن الشحانية. المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية مع انتصاف المسافة يعلن التواجد هناك مع ضجة اللي غيرت مباشرة اقتحمت إلى صدارة هذا الشوط. بينما ننتقل إلى ثالث المراكز. في المركز الثالث أجد ود مشاهدينا الأعزاء من هجن الشحانية منطلقة في ثالث المراكز في هذه اللحظات، يضمرها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يتقدم مع ود على مستوى المركز الثاني، معزز الموقف هناك في تحديات هذا الشوط من خلال تقدم ود. المركز الرابع كحيلة واصلة هناك في هذا التحدي الجميل من هجن الشحانية، ويضمرها الذهبي سالم بن فران المري. ولكن نتابع الاسم المتدخل، وصلت طرب في هذه اللحظات، بدأت تتقدم مشاهدين الأعزاء من مؤسسة هجن الشحانية، ويرافقها الذهبي سالم بن فران المري في عملية التضمير. بينما على المركز الخامس أتابع في خامس المراكز نوف من هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي. هناك الجنرال يتابع تحديات نوف مع خامس المراكز. الخمس المراكز مشاهدينا الأعزاء في ثاني ندى في هذا المسار، في مسار هذا الشوط النيسان بترول ستيشن المقدمة في تحديات هذا المسار الجميل. لكن نتابع الأمور حتى هذه اللحظات في هدوء تام، ولكن مع أجواء الكيلومتر الأخير سنتابع مع حضراتكم تحديات وانطلاق جديد. سرعة هناك مع أجواء الكيلو متر الأخير سنتابعها من خلال مساري وتحديات هذه الأشواط. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط. هذه ضجة مشاهدين الكرام انطلقت في هذا الأداء الكبير، بدأت تسير بسرعة مميزة في هذه اللحظات لتكسب ناموس هذا الشوط. وهذه قناة الريان
الميدان تستقبل ضجة في هذه اللقطات الجميلة. من هناك أيضا زاوية من زوايا هذا الميدان لتتابع هذه النقلة الجميلة مع ضجة وسرعة ضجة وانطلاقتها مع الكادر العلوي مشاهدينا الأعزاء. وهذه ضجة في كادر لحالها منطلقة مع الناموس مع تحديات هذا الشوط من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. نتابع المركز الثاني، أشوف الأسماء بدأت تقترب. طرب قادمة، وصلكم الذهبي سالم بن فاران المري يتقدم مع طرب على مستوى المركز الثاني. نوف مع هجن الغرافة في ثالث المراكز سعيد بن راشد الزعبي. وصلت وتحركت ود من هجن الشحانية مع المشاغب. وفي خامس المراكز أتابع الأسماء هناك القادمة ولكن بعيدة عنا نسبيا. موقعنا في أجواء التحدي النهائية، يعني في مسار الكيلومتر الأخير. يا ضجة الله يا أبو حمد، هذه ضجة اللي روحت، هذه ضجة اللي انطلقت، هذه ضجة اللي بدأت تستعرض مبكرا في هذا الشوط وعصاها في الابطان. تبارك الرحمن على هذا الأداء الجميل اللي نتابعه من خلال تقدم ضجة في هذا الشوط بقيادة المشاغب اللي أطلق لضجة العنان. انطلقت مع الناموس، اندفعت مع هذا العرض الكبير من هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يتابع ضجة في هذا الشوط وعصاها في الابطان بدون أوامر ولا مضايقات. هذه ضجة مشاهدينا الأعزاء في تحدياتها الجميلة، منطلقة نحو الناموس، مندفعة مع الانتصار مع اللحظات الأخيرة. نتابع هذا الأداء الجميل على المركز الثاني ود، وفي ثالث المراكز طرب، ولكن ضجة موقعها مميز. تنطلق مشاهدينا الأعزاء لتكون نجمة لهذا الشوط وعلامة فارقة في هذا الشوط، والعصا في الابطان بدون أوامر ولا تعليمات. تهانينا لمؤسسة هجن الشحانية على اقتنائها لمثل هذه النوعيات الفاخرة، وشكرا للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية اللي قدم ضجة في هذا الشوط. المركز الثاني وصل الطرب من هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. ود من وصل ثالثا من هجن الشحانية مع المشاغب. وفي رابع المراكز نوف من هجن الغراف سعيد بن راشد الزعبي المركز الخامس. جيوش من وصلت من هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء، وهذه ضجة مع اللقطات البطيئة في ملخص شوطنا الماضي. نتابعها مع اللحظات الأخيرة محققة الفوز والانتصار. قاطع 6 كيلومتر في 8 دقائق 54 ثانية، 6 من الأجزاء من الثواني بدون أوامر. تهانينا لمؤسسة هجن الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثاني من وصل الطرب توقيتها الزمني 8 دقائق 58 ثانية 63 جزء من الثاني. تهانينا لهجن الشحانية وللذهبي سالم بن فاران المري. ود من وصلت في المركز الثالث في 8 دقائق 59 ثانية 3 من الأجزاء من الثواني. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. جاتك اللي وصفها في محكمة
الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نجدد لكم اللقاء في هذه الفترة المسائية المميزة في هذا الانطلاق الرائع والجميل في هذا المساء المميز الذي حمل لنا انطلاقات سن الإذاع، سن الإبداع والإمتاع في هذه الفترة المسائية المميزة. مشاهدينا الكرام، ينطلق شوطنا العاشر، ختام هذه الأشواط المسائية المميزة. نسير مع هذا الشوط الذي أيضا يحمل لنا في طياته الإذاعة الإبكار والستة كيلومترات، هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذه الأمسية التي تجمع شعارات أيضا هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. مباشرة نذهب مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. المركز الأول والصدارة هنا وقت من تأتي مع البداية بشعار هجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول من اختبار لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية مع ثاني التحديات. المركز الثالث وصول وتقدم من ونة لهجن المرخية ويضمرها عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي مع المركز الثالث. والمركز الرابع وصول وتقدم من الذيبة بشعار هجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل الشاهينية شعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط مع شوط الختام، ختام هذه الأمسية التراثية الجميلة التي تجمع هذه الشعارات المميزة الحاضرة في هذا المسار الرائع والجميل. نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. الصدارة والمركز الأول مع وقت مع المركز الأول من تتقدم في هذا المسار المميز والجميل بشعار هجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري الذي يقدم لنا تحديات وقت مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وتابع المركز الثاني في هذه اللحظات من يصل ويتقدم مع المركز الثاني أو تصل هنا اختبار هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية مع ثاني التحديات. المركز الثالث وصول وتقدم من الذيبة لهجن الشحانية وبمتابعة أيضا محمد بن خالد العطية من يتابع لنا أيضا انطلاقة الذيبة مع المركز الثالث. المركز الرابع وصلت في هذا المسار شفوف بشعار هجن الشحانية ووصل الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يتابع ويراقب شفوف مع المركز الرابع اللي غيرت بدورها وانتقلت نحو المركز الثالث. المركز الخامس وصول وتقدم من نفلة لهجن الشقب وبمتابعة أيضا البطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران من يتابع أيضا شعار هجن الشقب ويتابع نفلة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. مشاهدينا متابعين الكرام، عشاق الأصالة والتراث، محبين رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة، عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. لا تزال وقت مع المركز الأول من تتقدم الجموع في هذا المسار وتقود هذه المسيرة. هناك مع البداية بالشعار الأدعم وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري من يتابع ويراقب لنا وقت بتحدياتها المميزة والجميلة مع المركز الأول، بينما أتابع المركز الثاني اللي تقدمت في هذا المسار المميز والجميل اختبار بشعار هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية اللي انتقلت انتقال مباشرة نحو صدارة هذا الشوط. وتابع المركز الثالث وصول وقدوم في هذا المسار اللي تتقدم هنا شفوف لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع وصول وتقدم من الذيبة مع المركز الرابع في هذا الانطلاق المميز والجميل في هذا المسار المتميز. ولكن نتابع الذيبة تتقدم في هذا الانطلاق المميز، أو هنا شوف من تصل بشعار هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضرة بتحدياتها المميزة والرائعة في مسار شوط الختام، ختام هذه الأمسية التراثية الجميلة التي حملت لنا
أيضا الرموز الذهبية والجوائز العينية القيمة. نعود مع البداية ونذكر بجائزة هذا الشوط، عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي مقدمة للفايز بالمركز الأول. البداية والمركز الأول، اختبار مع صدارة هذا الشوط من تقود المسيرة بتحدياتها المميزة والجميلة هناك مع بداية هذا الانطلاق. اختبار لهجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية من تميز في هذا المساء وقدم أيضا اختطف رمزين في هذا المساء مع هذا الشعار الكبير، الشعار الأدعم الغالي، من يقدم لنا تحدياته المميزة من خلال تواجد اختبار مع المركز الأول. بينما أتابع المركز الثاني تتقدم هنا وجدة تصل بتحدياتها المميزة، شعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري أيضا حضر الذهبي وقدم لنا الصغيرة في هذا المساء لتكون أيضا نجمة في مساء هذا اليوم، يحضر هذا الشعار ويقدم لنا تحديات المميزة من خلال تواجد وجدة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من شعار هجن الشقب، من يتقدم في هذا الانطلاق من خلال تواجد نفلة ويضمرها البطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران، يصل مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم في هذا الانطلاق من شفوف هجن الشحانية ويصل أيضا شبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع شفوف مع المركز الرابع. المركز الخامس وصلت هنا الشوف لهجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة الأولى في هذا المسار المميز والجميل والرائع، ولكن الصدارة والبداية لا تزال مع اختبار. هناك من تتقدم في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضرة بتحدياتها الرائعة بشعار هجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن تابع نفلة يصل شعار هجن الشقب الذي أيضا تميز في هذا المساء وخطف ثلاثة رموز ذهبية في هذه الأمسية التراثية الجميلة. يتقدم أيضا شعار هجن الشقب بتحدياته المميزة والجميلة مع تواجد نفلة وأيضا بالجبران يتابع هذا الشعار. المركز الثاني وجد هجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الثالث الله يا سلام، تابع هنا الشوف هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الثالث. المركز الرابع ناخذ اللي واصل في هذا المسار، وصلت اختبار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية وايضا تابع، وصلت في هذا الانطلاق وتقدمت في هذا المسار. وصلت الذيبة هجن الشحانية محمد بن خالد العطية من يقدم الذيبة، ولكن شعار هجن الشقب يتقدم مع نفلة مع البداية. يتقدم البطل بن جبران يقدم لنا نفلة مع المركز الأول، لكن المركز الثاني الشوف قادمة مع ثاني التحديات بشعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا الشوف مع المركز الثاني، ولكن نفلة مع البداية. شعار هجن الشقب يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة، شعار الميهولة وشعار الأسماء هنا مع البداية مع المركز الأول. الله يا سلام، شعار الشقب يتقدم مع نفلة البطل بن جبران مع نفلة، ولكن العطية المشاغب خطير بهذا المسار يقدم لنا الشوف ونفلة الأمتار الأخيرة، ولكن نفلة هجن الشقب تقدم لنا نفلة بتحدياتها المميزة والجميلة. السيارة وناموس شوط الختام مع هجن الشقب. سلام هجن الشقب، سلام البطل بن جبران، سلام على هذا الأداء المميز والجميل اللي تقدم نفلة. تهانينا والناموس لهجن الشقب على هذا الفوز وهذا الانتصار، وتهانينا لبن جبران من يتابع هذا الشعار. المركز الثاني وصلت الشوف بشعار هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصلت الذيبة بشعار هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الرابع وجد لهجن الشحانية ومتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الخامس حضور لهجن الغرافة وبمتابعة سعيد بن راشد الزعبي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل. إذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل، تهانينا والناموس لهجن الشقب
على هذا الفوز وهذا الانتصار، وتهانينا أيضا لمالك هذا الشعار سعادة الشيخ جمعان بن حمد آل ثاني على هذا التميز المسائي في مساء هذا اليوم. تهانينا والناموس. توقيتها الزمني 9 دقائق 5 ثواني 20 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشقب، والتهاني للبطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران الجربوعي المري على هذا الفوز. المركز الثاني وصلت أيضا الشوف، وتوقيتها الزمني 9 دقائق 6 ثواني 13 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصلت مشاهدينا الكرام الذيبة بشعار هجن الشحانية، وتوقيتها الزمني 9 دقائق 6 ثواني 71 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا لختام هذه الفترة المسائية، ولكن لحظات التتويج الأخوة الفائزين بالرموز الذهبية، والكلمة تنتقل للزميل بسام الشمري. للزميل سعيد بن سالم المالكي. مشاهدينا مستعدين الافاضل، مستمعينا الافاضل، لحظات التتويج باشواط الرموز في هذه الامسيه التراثيه. يتفضل سعاده عبد الله بن محمد الكواري بتسليم الرموز للأخوة الفائزين. أول الأشواط الرئيسية مشاهدينا الكرام، والشوط الرئيسي لإجداع الإبكار المفتوح، فكانت الميهولة على الموعد حاضرة متوجة بالشلفة الذهبية لهجن الشقب. تهانينا وألف مبروك، والهادي يستلم الشلفة الذهبية. تهانينا لسعيد بن عبد الهادي الشهواني من قاد الميهولة نحو الشلفة الذهبية، وهادي بن محسن وسعود بن سند المسيفري وأيضا محسن بن مبارك يتوجوا، وصور تذكارية مع الشلفة والخنجر أيضا الفضلي. هجن الشقب مع مبلش الذي حقق الانتصار وفاز في شوط الجداع القعدان الرئيسي لهجن الشقب، وبمتابعة سعيد بن عبد الهادي الشهواني. والشلفة الفضية للجداع ابكار العمانيات كانت مع ضي وأيضا مع الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. صور تذكارية مع شلفتين وخنجر متوجين بشعار هجن الشقب الذي افتتح أمسية هذا المساء، وتوج مع 3 رموز، وأيضا ختمها مع أشواط الختام في هذا المساء. تهانينا والناموس لهجن الشقب على فوز الميهولة ومبلش وضي والهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. شوطنا الرابع مشاهدينا الكرام، شوط الجداع القعدان العمانيات والخنجر الذهبي، كان مع مشكور حامل اللواء وشعار هجن الشحانية متوجا بهذا الخنجر الذهبي، بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية يتوج بناموسي هذا الشوط حمد بن سالم الفاتوح وهادي بن سالم الفاتوح، وأيضا المشاغب محمد بن خالد العطية من قاد مشكور إلى الخنجر الذهبي متوجا، والصورة تذكارية مع الخنجر الذهبي الذي انتزعه مشكور. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وإلى المشاغب محمد بن خالد العطية. شوطنا الخامس مشاهدينا الكرام، شوط الجداع الابكار الانتاج والشلفة الذهبية، كانت الصغيرة حاضرة مع الموعد عندما جاءت وحققت هذا الانتصار وفازت بالشلفة الذهبية كعادات اخواتها وعادتها، منتزع الشلفة الذهبية. تهاني وناموس لهجن الشحانية وتهاني للذهبي سالم بن فاران المري. الشوط السادس للجداع القعدان الانتاج المفتوح مشاهدينا الكرام، كان مع كهرمان الذي حقق هذا الانتصار بالشعار هجن الشحانية، وأيضا بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية يصل متوجا بهذا الخنجر الذهبي الذي انتزعه كهرمان من الانتاج. وأيضا نهني هجن الشحانية على هذا الانتاج المميز والنوعيات الفريدة التي تقدمها في هذا العالم الساحر وبهذه الرياضة الجميلة. المشاغب متوج بخنجرين في هذا المساء مع مشكور بشوط العمانيات ومع كهرمان في شوط الانتاج
لحاملة اللواء وشعار هجن الشحانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأمسية التراثية المميزة التي شاهدنا بها التحدي والمنافسة مع أشواط الرموز. تهانينا والناموس لجميع الفائزين، حظ أوفر لمن لم يحالفهم الحظ في السباقات القادمة. تقبلوا تحياتي من لكم بسام الشمري، وإلى الملتقى مع الزميل سالم بن ثامر القحطاني وضيوفه الكرام.